السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا ملاح بصحة جيدة، وليداتكم بخير وانتم بخير. فيديو جديد ونهار جديد، واليوم جيت نشارك مع خواتاتي واحد الوصفة ما تسموها مملحات كما سميتوها سموها. البنات هنايا درتها على شكل كما نقولوا حنا قدره. هنا البنات، راني قطعت شوية بصله كما شفتوها، بس جاية بتيدي جاية رقيقه، ودرتها مع الفلفله تدبل، وكان الغاز فياز باش تتبان لي هذيك الفلفله والبصله. وانا نروح نقطع هذاك السكالوب، وكي نقطعه نزيد نفرغ هذاك الحشو، وغير النقلة اللي قليت فيها البصله والفلفله نعاود ندير فيها الاخر الدجاج اللي كنت مقطعته طرفه صغار، دجاج ولا سكالوب ولا اللي عندكم، ونقلي المكونات مليح. ومن بعدها نروحوا للعجينه، ندير الحشو باش يبرد لي. انا درت شوية فلفل، وغادي تاني ندير شوية ملح، وندير التوابل تاع دجاج اللي عندكم. ديروا التوابل كاع اللي عندكم، ديروا منهم لا بغيتم. كيفاش هنا درت التوابل تاع الدجاج، وغادي نقلي مليح هذاك الدجاج. هنا البنات شراح ندير، نتوما لا عندكم كريمة شونتيدي، كريمة تاع اللي نديروها في الحشو ديروها، لا ما عندكمش ديروا فرماج. انا كيما انا درت غير فرماج، انا هذه الكريمة انا بروحها ما نبغيهاش بزاف، ما تعجبنيش، درت فيها الفرماج باش الاخرى تبقى ليك شغل جارية من الداخل. وهنا البنات كما شفتوني عبرت كاس فرينه، ودرت هذا الزاوج صافي. غادي ندير ربع كيسان، وندير جوج مغارف زبدة، وندير شوية فرفاره تاع الحلويات. وغادي البنات تاني ندير زوج بيض، والحليب تاني هنا دافي، نلم بالحليب دافي. وهذا قطري يايوخ طبيعي من داك الصامت عادي. كما شفتوا البنات راني فرغته كاع هذاك القوطي. هادو هما زوج بيض. وغادي تاني ندير شوية ملح البنات، وندير كما قلت لكم فرفاره تاع الحلويات هي، ونلم تاني بالماء دافي حوالي مغرف هذيك اللي تاع السكر اللي نخلطو بها القهوة. كما شفتوا البنات راني درت غير نصها، ما درتهاش كاع. وهنا غادي نعبر زوج مغارف زبدة، كما شفتوا البنات درت شوية ملح، ندخل كاع هذاك الدهان والبيض ندخله في الفارينه مليح. ومن بعدها عاد نولي نلم بالماء. قلت واه البنات كيما تبغوا تلموا بالحليب، تبغوا تلموا بالماء. انا كان عندي الحليب لميت غير بالحليب. هنا كيما شفتوني راني كاع نلم فيها يا البنات، نعجنها مليح. وما ترتاح ما والو. هذه العجينة تمتم تروليها وديريها، باش هي العجينة تكون رقيقه البنات، كي ترولوها تكون رقيقه ما تكونش غليظة. هنا البنات كما شفتوني كاع راني نلم فيها بالحليب. كما شفتوا كاع البنات راني نلم فيها تتلم لي غاية. انا كما تلمت ليا البنات شفتوها كيفاه، قلت لكم ما ترتاح ما والو. هذا القوام البنات. غادي نقطعها كويرات ومن بعدها بالكرة نقعد نرولي. ايا وندير في واحدة غرفيه، كانت عندي هي غرفيه من الاحسن صغيرة، انا ما كانت عندي صغيرة، كانت عندي هذه شوية كبيرة تدي الحشو بزاف وما ما شغل مش زعما تغبن. شفتوها دوك تشوفوها معايا غبنتني في الكاع، مي جاية ضيقه. هنا البنات كما شفتوني نقطع كويرات، غادي نكورهم كاع ونوخرهم على جهة ونبقى نخدم غير بالكرة. كما شفتوا البنات راني نرولي فيها غير كيما هكا. كما شفتوا البنات راني كاع نعلم فيها. وهنا البنات كما لميتها كما شفتوني راني درت شوية فرينه فوق البوطاجي وغادي نروليها. دوك تشوفوا الغرفيه قلت لكم كي دايرة، مازال راهي جارية معايا البنات. قلت لكم علي الغرفيه جاتني كبيرة شوية غبنتني باش نلمها، هي اللي لكم غير غرفيه تكون صغيرة. انا ما كانت عندي وحده صغيرة، كانت شوية كبيرة تاعي، هي قلت انا ندير بيها وصاي. شفتوها البنات كيفاش غيتغبن فيها تلصق. قلت لكم تكون راهي شغل جارية بزاف، ما بغيتش نقصحها بزاف. هذه هي الغرفيه. علاش قلت لكم عندكم شوفوا السطح تاعها كيفاه داير، ما عجبنيش. شو كيفاه انا ندخل في العجينة وهي شغل من ضيقه غبنتني في الخدمة، نهودها كيما نقولوا حنا، ندير جهة تهود لي جهة عليها، غبنتني بزاف، جاية غامقه بزاف ماشي حتى لتما. الا عندكم نتوما وحده صغيرة ماشي غامقه بزاف ديروا بها، ولا قادين بلا ما غرفيه ديروها غير هكا بلا غرفيه. الا كندخلها كاع مليح ديك العجينة. وهنا راح ندير شوية فرماج من تحت وندير هذاك الحشو ونزيد فرماج ثاني من الفوق. كما شفتوني البنات راني نعمر كاع في الحشو كيما هاك. قلت لكم كبيرة تدي الحشو بزاف وما هيش، انا نبغي حاجة صغيرة تكون ظريفة، ما نبغيش حاجة تكون كبيرة. هنا كما شفتوني عمرتها بالفرماج البنات. دروك غادي نلم العجينة، هذيك العجينة كاع نلمها يا البنات، ومن بعد عاد نقطع هذيك العجينة الزايدة. كما شفتوني البنات راني نقطع في العجينة الزايدة اللي بقات. شوفوا علاش قلت لكم السطح تاعها غبني. شوفوا يا دوك نكملهم كاع نعاود تاني نسقمهم بيديا. دروك غادي كاع نديرهم نستفهم بالغرفيه، وكي نكملهم كاع نعاود نسقتهم بيديا تاني، نزيد نتحفهم بيديا. دوك تشوفوا معايا. شفتوها البنات راهي قلت لكم. تتلصق معايا مازال جارية. راني ندير الفرينة، هذيك الفرينة غير باش تعاوني هذا مكان. شفتوا البنات كيف راني ندخل فيها. حتى حكمتها بيديا قعدت ندخل فيها، قلت لكم من الغرفيه غبنتني شوية. على هذه قلت لكم البنات ديروا حاجة تكون صغيرة، ما تكونش كبيرة وما تكونش السطح حتى حاجة غامق. هنا البنات كيما شفتوني كاع راني تزقبت فيها بيديا. ايا ومن بعديها نعمر الحشو. عاود ثاني ندير فرماج من تحت وندير الحشو ومن بعد نزيد الفرماج من الفوق. كيما شفتوا لي البنات هنا راني نلم فيها كيما هكا بيديا. قلت لكم راني نقطع في ديك العجينة الزايدة. وهنا كيما درتهم كاع وكملتهم البنات راح نسقدهم بيديا. قلت لكم غادي نعاودهم بيديا، شفتوني كراني ندير لها بيديا باش تسقد معايا غاية. وهنا غادي نرولي، غادي نديرها على شكل شغل كالبلاع تاع المرميطه، دوك تشوفوها معايا. البنات اذا عجبكم الفيديوهات تاوعي خواتاتي ما تنساونيش بداك ال j'aime، واللي ماهيش مشتركة نقول لك اشتركي حبيبتي اذا عجبتك قناتي وجات على خاطرك. خلي لي abonner وخلي لي هذاك ال j'aime، وربي يحفظكم وربي يجازيكم كل خير ان شاء الله، ويجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله، وربي يحفظكم باش قناتي تكبر بكم وتولوا نتوما تاني كشغل عائلتي الزوجة، وربي يحفظكم وربي يستركم ان شاء الله. وكاين قلت لكم راهم يدخلوا يتفرجوا، يا اما ما يكملوش الفيديو يا كشغل ما يخلوش هذاك ال j'aime. لا الواحد كي يبغي يستفيد حاجة كما نقولوا حنا يكمل الفيديو، ولا يا ربي يكون يتبع منا غير 10 دقائق. هنا البنات كما شفتوني راني نطفر فيها كيما هكا. هنا البنات غادي نديرها على كما شفتوني البنات درتها على شكل بلاع. وهنا غادي نكور شوية عجينه ونديرها كما شفتوا البنات، قلت لكم على شكل قدره كيما هكا. هذه هي البنات الشكل تاعها النهائي. وكي نكملها كاع نطليها بالبيض ونديرو، بغيتو ديرو جنجلان ديرو، بغيتو ديرو سانوج ديرو سانوج، اللي عندكم ديروه. بغيتو ثاني تخلوها كيما هكا خلوها هكا simple normal عادي، ماهيش حاجة. وهنا البنات كيما شفتوني درتها راني نطلي في البلاوات بالبيض. ودوك ندخل الكوشة وتشوفوها معايا واجدة البنات. هذه هي. هذه هي البنات كي راهي معمره من الداخل. البنات ما تنساونيش في هذاك ال j'aime، واللي مش مشتركة نقول لك اشتركي حبيبتي ويلحقوا كاع الفيديوهات تاوعي، وان شاء الله la vidéo تاوعي يعجبكم، وربي يحفظكم وربي يجازيكم كل خير ان شاء الله، ونخليكم. على خير، نتلاقاو في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.